يا يمه. هاك جويسم، خذ لك صكه ورجع حيلك. ولك انجب، ما تستحي، خايس. هاي معود، بيبسي مو لبالك. اعذرنا اخوي، ما راح اسوي لك شيء، ما راح اسوي لك شيء. اخ، نذل وطول عمرك نذل. أوه. هسه سوينا لك هي طلقه. جويسم، ايش بيك تقمز اليوم؟ فرحان، الجو حلو. ابتليت حكيت صديق كذيب صار يعني، خلينا طبلان نشل. جويسم، امشي طبلات، تنضرب كورونا مثل ذيك المرة. كلاوشي، تضرب بسامير؟ تعال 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 ولك، تعال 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 يا عار، ولا يموت ولك، شرد منها. بسيطة لك، هذا هم باك سيارتي. ايه وقع. خليني اروح طب للبيت، باكر عندي اروح اساعد لفه. جويسم خويا، بعد روح ما طب لا تتمرض. طاب طاب طاب، لا تخاف، بس اوقف دقيقة. بويا سماير، شردنا، هذا مو بشر. ايه، صار له يومين تمطر، ما ادري ليش. هاي انتم هنا وانا ادور. ها جويسم. ولك جويسم، هم دريت؟ صار بينا كورونا ولك. لا. لا بربك. تخاف، لقينا لقاح، وصينا لنا واحد. جويسم، وصينا لنا واحد من الخارج، راح يجيب لنا اياه ويجي. يلا امشي، خلينا نروح نتلقاه. يعني هسه انتم بيكم كورونا وراح امشي وياكم اني؟ ايش بيك تخاف؟ لقاح موجود. بويا، بيا كورونا وجماله عاصفة ودنيا باردة. ايه يا اخوي، قيح قيح، وين اللي بسيتشين طايح بيها؟ ها جويسم، راح تموتنا قبل لا نموت. شي موتك انت بن جاسمية النوب. اسمع يابا، احنا رايحين نجيب لقاح، لا حد يحكي يقول احنا رايحين نجيب لقاح، لان نص العالم هنا مريضه وتدور لها اقل شيء، يلا خلاص، تدور لها اقل شيء يطيبها، فلا تحجون اي شيء يحسبوا ارواحتنا، يعني احنا رايحين بس هيك نتمشى. هاي شنو هاي؟ هذا الرجال ياخذ دوري. ولك تعال ولك، بس انا هنا حرامي. تعال يلا تعال، خلينا ندوس ببطنك. ولك عندك سكينة مو؟ تعرف وين تخليها. تعالوا لك. يا يما، ولك سعد لفة عجيتني. يلا، مو زين نموت سوا. هلا، اجى اللقاح ولكم نزلونه. بويا، خمطت لكم اللقاح من روسيا. كلاوتشي، قد راح يبيعونه ب1500 هناك، شلون لوتي. لا يابا، خمطت هذا، شو القضية؟ لك انت وين لقيت هاي الكلاوات يبيعونه ب1500 هناك؟ كم واحد جبت لنا؟ شوف، من هسه جويسم انا عندي بس ثلاثة، انا ابيع الابره ب 75,000، غير هذا السعر ما ابيع يابا. وين يا اخوي، بس 1500 بجيبي، غير الماطي. كان موت موتة الكذب، ما عليه بيك، ما اعطيك اي ابره. على كيفكم، شوف لك هذا حبيبي. شبيه باع لي وجه منعس شني؟ انا غير هذا السعر ما اعطي، انا قلت له من البداية. بس اقول للناس عنده لقاح، هسه ياكلونك. وعلي احسن لك بيعنا اياه بالسعر اللي نريده. يلا عم، راح ابيعه ب 1500، امشونا لا يعرفونه. يلا سموري، لقحني. هذا عنده لقاح الكفو. وين شو تريدون؟ ما اعطي اللقاح قوة هي؟ تعالوا تعال تعال وليش، تعال تعالوا لك. الطب الاخضر انقلبت عليه مو؟ ابوي، هذول صاروا هواي، خلنا نفلت. هاي معود، ايش بي هذا؟ ولك القذر، شوف القذر شو يسوي. بويا جويسم، تلاحقنا، لا اللقاح يضيع من ايدينا يا معود، الناس كلها درت بينا. راح اطلع بالمجاري احسن لي، عمود ما يدرون بينا. بويا، جو وراي زومبي مو ناس، شنو ذولا؟ خلنا اشرد احسن لي. ها جويسم، وين عايفنا يا معود؟ طاح بي يا سعد لفه، قتلت بالفسيله. ام جاني، اخ، شلون بك انت ولك؟ عمي فوت حالي، ما لقاح، وانا تلقحت وخلاص، تريد تاكل دمي؟ يلا، متت لو لا؟ هذا بعد عديل يموت. اسوي يلا مات، نرجع اقتل بالفسيله. ايه، قاتل بالبوشه، ما حد يعرفني. ولو لوني يبين. عرفنا احجيش عندك. اخ يا معودين، صدق كذي ميل، بس ايش تريد مني؟ لقحت روح خلاص، نبغى اشيل المسدس. اروح بيع وجيب علاج من روسيا. هنا بالشرطة قلب علي لك، شلون صار تعبانة. ناخذ السيارة واطلع بدربي. بقيت بس لا خرب بيكم، اخر عني. ولكم جويسم، اخر واحد ملقح بالعالم اللي اسمه. لك هاي من طلعت لي صفيح دموتو. شو الناس عارفة سياراتها كلها وجاي تدور علي. يا يما شلون بي؟ خرب يا ما كانت عايزة هاي. وين اولي وين اولي؟ لك شلون يوم اسود هذا؟ خرب، ولك انقلبت سيارة، رجعوني رجعوني يا عمي، وش عدلي يا اخي؟ ولك نفلت. شلون كان زومبي صديق كذي، بس انا ابو المتابعين يجون هم يدورون علي. حجيت هم تريد اللقاح، شو تسوون بيها؟ وين قاضية؟ رجلك بالقبر. وخر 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 وخر. اي هذا المطار، اي هذا المطار، حتى ابو المطار جاي يريدني. هم زين محبوس جوه. خلنا اروح اشرد، اروح للمطار، الباب ساد عليه اللوتي. ولك ذول جولي، خرب، قلشت قلشت. ولك هذا ابو المسدس. ادري من مطي مسدس ما ادري. خل اروح اشرد. يا يمه تعبت. شوف شلون صايرين. هم زين اكو باب. انا طلع لكم ال RPG وابلش بيكم. اكو ما ياخذوها. وبعد هاي وبعد هاي وبعد هاي. اباكم مالكم. اي تذكر الزربه تجيك مطوفه. دعك. يا يمه جيت اموت. يا باقي بجسمي نص رويحه. اجتني منه يما حاوطوني. دخلنا ناخذ الدر بعد ما اعرف احكي من وراهم. ناخذها واشرد. ايه لما مقلوبة اللي يقول لك نهاية العالم، مو لقاح واحد باقي. يا ابوي يا ابوي، ولك رحت بيه. لا حط دمه بقوطيه بساعة قبل لا يستوي، بساعة بساعة بساعة. لا تموتون. اظني سوني هسه، لان هسه يمكن مسوي لي فاتحة والله الله ونقل ولك ولا ينسون علي. اهو بوي شو تعالي كتلون وخلصوني والله لعبة روحي. تعالوا يلا تريدون دمي اخذوه. ايش عاجبكم منه؟ هو دم ازرق. اي حيل واحد قام يدمر بالاخر. إيه شوف قام يتعاركون بيناتهم. والله غسل العارة. شوف ذول الاثنين. إيه وبعدين اخوان. إيه والله غسل. ايه تعال كمل يا معود، تعال مو تريد دم؟ هاك دمي بلقاح. لا يا جماعة ساعدون قضية. عندي استعداد يعطني شلبهم ولا اخليكم انتم تقتلوني. على كيفك ولك. بسيطة ايش صارت مو؟ تعال ولك هاي سيارة زيتونية، خلنا ناخذها قبل لا اموت. عاد اجربها شوية. تعالوا تعالوا اخوان تعالوا. ايه دست عليه. جعص تجعص والتهمين الحق اخيك. ايه قضوا ذولا. يا ابوي نموت ولك موت الف مرة جعصتك. ايش بي هذا؟ نموت موت التهمين. بنشر التاير. ولك عطبت. ولك ابو الاحمر تعال اخذ اللقاح. اجت عندي قطية معجون لقيتها بالشارع استوني. عشان انا وين بالجنة؟ عجبني هنا. الشكر صديق كذي بشكر. اي معودين؟ وين انا بالجنة؟ او لسني هنا، هذيش منطقة جاسمية. اخوين الصاير؟ ولك انهفيت. صديق كذي شنو هذا؟ هبل عاقبني. هبل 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 ها ما متيت. عمل اموت ولا اظل هيك. لك شنو هالمصيبة؟ انا عارف شو اسوي لكم. تعالوا يمي. اجاكم الموت، تعالوا لكم. ما مات بس واحد. همين ما مات. تولي تولي. قمت اشمر بيهم. غير يغصون. شوف التيلطة ببطنها. يما اخر شنو هذا وجهك يخوف. اخر. غير يجزعون ذوله. تعاي تعاي عافية. اي سحقيهم سحقيهم. خرب شلون بيهم ذوله.